تعالي تعالي يلا بينا نشوف روتين اول يوم الشتاء هيبقى عامل ازاي. الشقة مدعوكة متكربسة كله فوق بعض، هدوم الشتوى عايزة تطلع، هدوم صيف عايزة تتشال. الشقة واقفة على رجل بكلمة زريبة زريبة، مش عارفة تبدأي منين ولا منين. النهاردة انا هجيب لكم الروتين كامل من اوله لاخره عشان يعرفوا ان احنا قد ايه بنتعب وبيطلع عنا، مش بنعمل كده وخلاص الحاجة كلها بتجهز. يلا بينا. متنسيش قبل ما تخشي على الفيديو تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس. ويلا نعمل كده بقى عشان الشقة تتروق. وزي ما انتوا شايفين كده الشقة واقفة على رجل، كلمة زريبة دي قليلة. طبعا عشان شلت الفرش وعلقت الفرش وشادة الركنة وهكنس من وراها وهمسح من تحتيها. زي ما انتوا شايفين الشقة مقلوبة مقلوبة مقلوبة. وطبعا انا يعني مش قاعدة في شقتي على طول، انا ببقى 3 ايام هنا و3 ايام عند مامة جوزي. فعلشان كده ايدي مش في الشقة على طول، يعني ال3 ايام اللي باجي فيهم عايزة اقول لكم ان انا بوقفها كلها على رجلي. فطبعا اليوم ده انا ادعكت فيه جدا جدا جدا، علشان انا طلعت هدوم الشتوي وشلت هدوم الصيفي، وطبعا طبقت دواليب وشلت فرش وعلقت الستاير الشتوي وشلت الستاير الصيفي وشلت السجاد وفرشت الحفاظات. يعني بجد كان اليوم كله من الصبح متعب هلك ليا، انا ما قعدتش. او زي ما انتوا شايفين كده، وان انا كمان بنفض الجبسن بورد من التراب مطرح ما نفضت الشبابيك ومطرح ما مسحته. يعني بجد انا تعبت اول يوم ده. وكمان بنفض المخدات عشان انا زقيت الركنه، يعني لو في تراب على الركنه ولا اي حاجه ينزل على الارض اخده معايا وانا بكنس وانا بمسح. خدت مخده زي ما انتوا شايفين كده ومسكتها نفضتها. وانا بعد ما خلصت تنفيض وكنست الارض ومسحت وفرشت معاكم الصاله كده زي ما انتوا شايفين. الحمد لله، قلت انا اديني خلصت من الصلاه، قلت خلص الصلاه الاول عشان لو حد خبط او حد جالي على غفله تبقى مثلا الصلاه متروقه وزي الفل زي ما انتوا شايفين كده ونضيفه. هبدا بقى ان انا اخش على الاوضه. طبعا برضو الاوضه انا شايله الفرش كله وشايله الستاير وفرشه ستاير الشتوي وشايله السجاد وهفرش الحفاظات. هنفض برضو المرتبه كويس جدا جدا عشان لو في تراب ينزل على الارض، مش وانا بمسح واجي مثلا اطلع احط المخدات ولا حاجه التراب تاني يطلع يطلع على المرتبه. وهنا يا جماعه هفرش الملايه وهمسح الاوضه وهفرشها وارجع لكم. هنا يا جماعه بعد ما خلصت مسحت الارض ونفضت الدولاب ونفضت السرير ولمعت الاساس كله وفرشت. هنبدا بقى ان احنا نروح على المطبخ. طبعا رشينا حبه معطر فريده. وهنا عند المطبخ زي ما انتوا شايفين واقف على رجل يضرب يقلب. طبعا زي ما قلت لكم ان انا بقى لي يومين بطلع في هدوم واشيل في هدوم، فما كنتش فاضيه حتى ان انا اصبن. طبعا قبل ما بحب اصبن لازم ان انا انضف حواليا الاول واقف اصبن على رواقه، يعني مثلا امسح عندي المطبخ الامريكاني وامسح عندي الرخامه واخلي الحاجه كلها نضيفه عشان لما انا اجي واكنس طبعا المطبخ والم الزباله، عشان لما اجي اصبن افضل احب ادلق ميه في الارض، احب انا اقف ادلق ميه في الارض عشان بعد كده اخد الارض وامسحها معايا. طبعا زي ما انتم شايفين كده صبنت المطبخ الامريكاني. دول ال3 صواني دول انا كنت جايباهم اللي عامله بيها طريقه التورته في الفيديو اللي فات، خشوا اتفرجوا عليه، هحط لكم اللينك بتاعه في البايو. وهنا يا جماعه بصبن الرخامه. حط بعد ما لميت الاول الزباله اللي عليها بالقماشه بتاعه المطبخ، حطيت حبه صابون وهبدا ان انا اصبنها علشان تبقى معايا نضيفه ويبقى المطبخ كله نضيف اهو زي ما انتم شايفين كده. وبعد ما صبنت الحته معايا مبلوله على طول بمسح بيها وعلى طول تحت الحنفيه بشطفها وبرجع الحاجه تاني مكانها مطرح ما بصبن الرخام. اهو يا جماعه زي ما انتم شايفين كده، يعني بحس براحه نفسيه بالذات لما الشقه كده تبقى نظيفه، والمطبخ بالذات عندي والحوض. بحس كده براحه نفسيه كاني واخده دواء، كاني واخده مهدئ، كاني واخده علاج. بجد يعني النظافه فعلا من الايمان. وكده يا جماعه بعد ما خلصت الرخامه والمطبخ الامريكاني هروح برضو ان انا اصبن المواعين واعمل البوتاجاز واصبن معايا الغساله اهو زي ما انتم شايفين كده معايا. وهنا بقى دخلت على المواعين، حطيت سن الكلور على حبة الصابون وببدأ ان انا اصبن الكوبايات عشان الكلور بيخلي الكوبايات كده تلمع. يعني بجد بتحس براحة نفسية لما تلاقي المطبخ بالذات دونا عن الشقة كلها ان المطبخ متروق كده والبوتاجاز مغسول ونضيف والحوض مغسول ونضيف وبيلمع. يعني بجد بتحس براحة غريبة بجد، تبقي مش عايزة تقفي في المطبخ تعملي اكل. وهنا كده خلاص قربت اخلص اهو زي ما انتوا شايفين معانا. انا بحاول ان انا اسرع لكم الفيديو على قد ما بقدر. وهنا كده اهو خلصت المواعين وببدا بقى ان انا اغسل الحوض بقى زي ما انا قلت لكم. بحس براحه نفسيه ان انا بغسل الحوض من فوق الرخام والحوض من جوه بصابون اهو زي ما انتم شايفين كده. وطبعا انا يا جماعه اغسل الغساله واغسل البوتاجاز
علشان يبقى الدنيا رايقه معايا. وان انا همسح برضو الارض بتاعه المطبخ واكنسها، علشان زي ما انا قلت لكم في اول الفيديو ما بحبش امسح بالشرشوبه، ولا ان انا يعني اجيب، ما بعرفش امسح بيها خالص، بحب اوطي وامسح بالخيشه، اجيب من تحت الرخامه واجيب من تحت الحوض واجيب من تحت المطبخ واجيب من تحت البوتاجاز ومن تحت الغساله. فانا يا جماعه هروح همسح المطبخ، وزي ما انتم شايفين كده انا خلصت، وهجيب لكم المطبخ بعد ما خلص. وهنا يا جماعة بعد ما خلصت مسحت المطبخ وغسلت الغسالة وغسلت البوتاجاز وفرشت المطبخ زي ما انتوا شايفين. بصوا المطبخ كان عامل ازاي وبقى عامل ازاي. بجد يا جماعة انا تعبت قوي قوي قوي. وادي الشقة زي ما انتوا شايفين كده كانت زريبة. بصوا بقت عاملة ازاي، اوضة النوم الاول كانت عاملة ازاي وبقت عاملة ازاي، والصالة برضو. فما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، عشان بجد تعبت قوي قوي قوي. يلا مع السلامة.